سلام mes abonnés، سلام سلام، أزول فلاون كل، أزول فلاون كنمثلي. رواح نيك la Marcelina. السيق la plage. شوية. Mes abonnés، روحوا نوريكم شوية مارسي قبل ما ندخل للدار. كاين Lidl لهنايا، كاين Lidl لهنايا في 13 minuit في برادو مليح، كاين غير القوي c'est rare باش تلقى واحد هنايا عربي. دوك نوريكم شوية. انا ديما نجي هنايا ندير les courses تاوعي هنايا. La Pointe Rouge، la Pointe Rouge هنايا كاين. هاو Lidl، Lidl هنايا كبير. هيا نقول لكم mes abonnés، ciao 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 ciao. نقول لكم تهلاو في رواحكم، نقول ان شاء الله يعجبكم les vidéos تاوعي. ما تنساوش les abonnés وما تنساوش les j'aime. هيا بسلامه، ciao ciao mes abonnés.